هو اللي خلاني احبه. تعالوا اقول لكم بعد ما تصلوا على الحبيب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بصي، أغلبية الرجالة بيستمتعوا بالصيد، واللي منهم بيمارس الهواية دي بيبقى فاهم كويس نقاط ضعف البنات وبيعرف يدخل منها بشطارة. هتلاقي بقى واحد بيدخل من باب الكلام الحلو، وواحد بيدخل من باب الاهتمام، واحد بيدخل من باب عيونك فيها حزن، واحد بيدخل من باب أنا وحيد وحزين وحالي يقطع القلب. احيانا مجرد البنت لما تقول كلمه بحبك ده في حد ذاته احساس بالنشوه والمتعه يفوق اي احساس. وفي بعض المتجوزين بيبحث على علاقه حب افتراضيه لانه مش لاقي الحب الواقعي، او محتاج علاقه بدون مسؤوليات، علاقه كده بياخد فيها كل حاجه من اهتمام ورعايه ومشاركه وحنيه ودلع وحب، ويمكن كمان استغفر الله العظيم يا رب علاقة محرمة ببلاش، ويستنزف البنت اللي معاه عاطفيا ويطلع عليها عقده النفسية اللي مش عارف يطلعها في الواقع. وبسبب التواصل المستمر بتوصل لحد الادمان، ومعايشة المحبوب على الفيس وصوره وحياته بتخليها تحس ان هي عايشة معاه في كل صغيرة وكل كبيرة وكل تفاصيل حياته، وبالتالي لما بيقطع التواصل معاكي لأي سبب بتحس بمشاعر مؤلمة قوي، بتبقى هتتجنني كده زي المدمنين بالظبط. البنات الصغيرين بيدخلوا التجارب دي دلوقتي على سبيل التجربة والاكتشاف، لكن مصيرها كتير بيبقى مؤلم جدا. والبنات الكبيرة شوية بيدخلوا التجارب دي للبحث عن شريك الحياة، وغالبا هي بتكون ناوية كده تعارف من أجل الزواج أو قصة حب تنتهي بالجواز، وكتير من الرجالة مش في نيته نهائي موضوع الجواز ده. والزوجات اللي بتدخل العلاقة دي بسبب الحرمان العاطفي اللي بتلاقيه بالهبل في بداية العلاقة لحد ما تقلب استنزاف ليها. وللأسف البنات بتتعب جدا من العلاقات دي وبتستهلك مشاعرها وبتتصدم، وده بيأثر على علاقتها المستقبلية. البنت اللي خاضت تجارب متتالية من الرفض والفقد والهجر بتفقد الثقة في نفسها وبتقع وقعة ما يعلم بها إلا ربنا، وغالبا جوازتها بتكون مأساة. استهلاك مشاعرك في علاقة مش محطوط لها مسمى ولا حدود من البداية دي مسؤوليتك، وللأسف انت اللي بتعملي كده في نفسك. وحتى لو الموضوع كمل زواج يبقى اختيار القلب والاحتياج مش مظبوط، الاختيار المشاعري مش مضمون خالص، انت مسؤولة عن نفسك. فما تقوليش هو اللي خلاني احبه وترمي المسؤولية عليه لوحده، لانك لو ما تحملتيش مسؤولية نفسك اي حد تاني هيحاول يصطادك وهتجري عليه برضه. هيبقى المشكلة ساعتها في الصيادين ولا في السمكة الجعانة اللي مش بتتعلم؟ بس كده، سلام عليكم.